السلام عليكم الخوت، تحية لكم بحال الميزات البنات. قبل ما ندخلوا الموضوع ما تنسوش partager، abonner. خوتي اختي بقاش تيقي البنت تطلع تتبع لك بحال شي produit كاينه، يقول لك هذا الغلاط، هذه الحسه، هذه مزيانه هذه. اختي هذا صحتك تكون باقي صغير، تكبي واحد l'âge تبدا المرض، ديما مريضه. تدخلي للجسم واحد الحاجة ما عارفاهاش، تدخلي اولا وتدخلي شي حاجة بلا اخبار الطبيب. وحده طالعه بال live فيديو تقول كولي كاين هادي هاد غلاطي هادي. لا اختي، غادي تمرضي صحتك، وربي خلقك طبيعيه، بقاي طبيعيه. ماشي زوينة زوينة بالقلب، ماشي زوينة بالوجه. ولا قلبك شنو فيه؟ ربي يسخر لك شي ولد الناس بلا تقد ديري الحوايج وتزيني لا والو وتخسري راسك. لا، ربي قلبك شنو فيه؟ اتقوا الله، هذاك الشيء ما بقاش تتبعوه، يخرجوا عليكم. تحياتي لكم وتهلاو.